وأهلا بكم من جديد مشاهدينا الأحبة في محطات قهوة الصباح، وهذه المرة من استديو البرنامج سننتقل الآن مباشرة إلى محافظة ظفار، بالتحديد مع الزميل حسين بن مسلم جعبوب للحديث أكثر عن اليوم العالمي للطيور المهاجرة. أهلا وسهلا بك حسين، وصباحك خير معنا في برنامج قهوة الصباح. أهلا بك يا حوراء، وأهلا بك يا سيف، وأهلا بالمشاهدين أينما كانوا يتابعوا برنامج قهوة الصباح. بالفعل اليوم 14 من مايو هو اليوم العالمي للطيور المهاجرة. طبعا أكيد مختلف أنحاء العالم يحتفلوا بهذا اليوم، يوم الطيور المهاجرة. دعونا نقترب أكثر من هذا المشهد من خلال الفاضل صالح بن مبارك التاجر الشحري، مشرف نظم بيئية بدائرة صون الطبيعة بالمديرية العامة للبيئة بمحافظة ظفار. صباح الخير أستاذ صالح. صباح النور الأخ حسين، ويسعد صباحكم جميع المشاهدين، وأهلا وسهلا فيكم في مديرية البيئة بظفار، وإن شاء الله نفيدكم عن هذا اليوم. سعداء جدا بوجودك احنا في هذه الاستضافة. اليوم نتكلم عن يوم مهم وهو اليوم العالمي للطيور المهاجرة 14 من مايو. ماذا يمثل لكم هذا اليوم، وماذا يعني لكم الاحتفال والاحتفاء باليوم العالمي للطيور المهاجرة؟ هو طبعا تاريخ 14 مايو من كل عام هو احتفال مش بالسلطنة بس، هو احتفال عالمي للطيور المهاجرة، والسلطنة طبعا تحتفل من ضمن دول العالم بهذه المناسبة. وطبعا شعار هذه السنة لعام 2022 هو التلوث الضوئي لهذا العام. يعني لماذا تم اختيار هذا الشعار التلوث الضوئي هذه السنة؟ لماذا اختيار هذا الشعار بالتحديد؟ هل هناك سبب معين؟ هو قد يستغرب البعض انه ايش علاقة التلوث الضوئي بطيور المهاجرة، بس هو في علاقة، لأن طيور المهاجرة لما تنتقل من المناطق الشمالية للمناطق الجنوبية قد تمر ببعض المناطق ليلا، والإضاءة هذه على بعض المدن تؤثر على الطيور هذه المهاجرة، ولذلك هذا الشعار هذه السنة لعمل حملة لخفض يعني التلوث الضوئي. ربما المشاهد البسيط يتحدث ماذا تعني الطيور المهاجرة، ولماذا وضع هذا الاهتمام بشكل كبير عن هذه الطيور؟ طبعا الطيور المهاجرة يعني لها مسار معين، والسلطنة من ضمن هذا المسار، لأنه في بداية فصل الشتاء هذه الطيور تنتقل من المناطق الشمالية الباردة إلى المناطق الجنوبية من الكرة الأرضية اللي هي تعتبر دافئة، وتمر بالسلطنة وتستريح في السلطنة وتتكاثر وتبحث عن الغذاء، وأكثر شيء تتكاثر وتستقر في محمية الأراضي الرطبة في برا الحكمان بمحافظة الوسطى، وكذلك في الأخوار في محافظة ظفار. هناك أعداد معينة سجلت من قبل السلطنة كأنواع تم رصدها ودخولها إلى السلطنة؟ طبعا الأنواع اللي تم رصدها في السلطنة 535 نوع إلى الآن في سلطنة عمان. وطبعا محمي هذا ال 535 نوع ولا عدد الطيور المهاجرة؟ لا نوع كنوع فقط. ومحمية الأراضي الرطبة في برا الحكمان السنة الماضية استقطبت أكثر من نصف مليون طائر مهاجر بس برا الحكمان فقط. أيوه، هذا بالإضافة إلى الطيور اللي في المهاجرة اللي يعني تستقر في الأخوار في محافظة ظفار، مثل خور صولي، مثل خور عوقد، خور القرم، خور طاقة، وكثير من الأخوار اللي هي تعتبر محميات في محافظة ظفار. ذكرت بأن الهجرة دائما ما تكون في فصل الشتاء، الأسباب؟ الأسباب هي أنه في فصل الشتاء يعني تبدأ البرودة في المناطق الشمالية من الكرة الأرضية، والطيور ما تستحمل هذه البرودة، لذلك تنتقل إلى المناطق الجنوبية اللي هي أكثر دفء. وطبعا خلال مرورها بهذه المناطق تتكاثر في بعض المناطق تكون ملائمة للتكاثر، بعض المناطق تكون للتغذية، بعض المناطق يعني قد تكون كاستراحة، وإلى ما توصل إلى يعني الجانب الجنوبي من الكرة الأرضية. يعني نستوضح ونفهم بأن الهجرة تكون هي في فترة الشتاء، وبعدها تهاجر الطيور لتكمل مسارها. وترجع على نفس المسار. هي طبعا يعني من حسن حظ السلطنة إنها المسار يمر من مسندم إلى ظفار، يعني تجيها من الشمال إلى الجنوب، يعني تمر على السلطنة كاملة. أيوه. اليوم أيضا جهود تبذل من قبل
السلطنة من قبل الحكومة للحفاظ على هذه الطيور المهاجرة، ولكن ماذا عن الطيور المقيمة المستوطنة هنا في السلطنة؟ هو طبعا الأنواع هذه اللي هي 535 نوع، 80% منها مهاجر، يعني يمر فترة معينة ويهاجر. أما فقط الأنواع اللي هي مستقرة وطول العام في السلطنة هي فقط 135 نوع، ما تمثل نسبة 20%. أيوة تقريبا، وطيور المهاجرة تمثل 80%. أيضا ذكرتم بأن الحكومة تبذل الكثير من الجهود للحفاظ على هذه الطيور المهاجرة، ماذا عن هذه الجهود؟ طبعا هذه الجهود الحكومة طبعا أولت اهتمام بالقطاع البيئي، وذلك من خلال رؤية 2040، وكذلك يعني بالنسبة للقطاع البيئي يعني في مراسيم سلطانية يعني تحدد مناطق لحماية هذه الطيور، مثل محمية الأراضي الرطبة في بر الحكمان في محافظة الوسطى، والمحميات الطبيعية في اللي هي الأخوار في محافظة ظفار. هذه كلها محددة بمراسيم سلطانية لحماية هذه الطيور. كم عدد هذه المحميات؟ في ظفار تقريبا 9 محميات. هذه المحميات اليوم، وطبعا هذه المحميات يعني نقدر نقول انها تساهم كذلك في القطاع السياحي وكذا، لانه يعني بعض الاحيان يجي مصور يعني يبحث عن نوع معين، يجي يتعني ويجي للسلطنة ويرصد هذا الطائر لعدة أسابيع حتى يقوم في رصده في شيء من الأماكن. جانب سياحي، داعم سياحي للسلطنة. يعني مجموعة من الأصدقاء من ضمنهم صديقنا هيثم الشنفري أيضا مصور للطبيعة وللطيور، مختص في الطيور، فذكر لي بأن هناك طيور مهاجرة نادرة جدا تأتي إلى السلطنة، وهم سبحان الله يستغلون هذه الفرصة، يأتون من مختلف دول المنطقة كي يلتقطوا صورة لهذه الطيور. ايوه طبعا في بعض الأحيان توصل أعداد نادرة إلى السلطنة، فإذا تم رصدها يعني يصير مثل يعني البشارة، انه المصور يخبر زميله وهذا يخبر الثاني، فيتم يعني البحث عن هذا الطائر من مكان إلى مكان لرصده. هل وصلنا إلى يعني أو عرف بأن هناك في سياحة خاصة للطيور، يعني يأتي سياح خصيصا لالتقاط بعض صور الطيور المهاجرة، هل وصلنا إلى هذه المرحلة؟ طبعا وصلنا إلى هذه المرحلة، وخاصة الأجانب يعني لديهم شغف في هذا الجانب، يعني لرصد جميع الأنواع. فبعض الأشخاص يكونوا مهتمين بالطيور الجارحة كالنسور، وبعض يعني يهتم بالأنواع الثانية، فكل واحد له شغف معين يعني، ويتابع هذه الطيور، يعني شهر 3 وين تكون، شهر 4 وين تكون، شهر 5 وين تكون، فهو يقوم بالمتابعة. فيعني قد يتابع واحد طائر معين من شمال السلطنة إلى جنوبها على أساس أنه يأخذ له صورة معينة. بالفعل هذا الأمر، الطيور المهاجرة دائما ما تكون أو تشكل جذب سياحي للمصورين والمبدعين في مختلف المجالات. شاكر لك الفاضل صالح بن مبارك التاجر شحري على هذا الوضوح، على هذه الرؤية وهذا الاحتفال بمناسبة اليوم العالمي للطيور المهاجرة. الله يعطيك العافية، شكرا لك حسين، ويوم سعيد للجميع إن شاء الله. إذن هكذا كان حديثي مع صالح بن مبارك التاجر شحري، مشرف نظم بيئية بدائرة صون الطبيعة بالمديرية العامة للبيئة بمحافظة ظفار، وكان حديثنا عن الاحتفال باليوم العالمي للطيور المهاجرة. أعود مرة أخرى للزملاء في الاستوديو سيف وحوراء لاستكمال ما تبقى من برنامج قهوة الصباح. إليكم الكلمة. شكرا لك زميل حسين بن مسلم جعبوب من محافظة ظفار، والحديث كان عن اليوم العالمي للطيور المهاجرة. الآن مشاهدينا الأحبة سننتقل إلى حديقة لاهور الباكستانية، وسنشاهد أيضا كيف حيوانات هذه الحديقة تعاني من موجة الحر. كونوا معنا.